هلا عم نحط هيك، هاي ربع كيسة. بدكم فيكم تملوا. صباح الخير، عم نعمل جيلو. للعلبة بنحط 3 فناجين شاي، مي، 3 فناجين، 2، هاي 9. بنولع النار، ولعنا على نار قوية الغاز، بنغطيهم. هاو 3 باكيتات جيلو عم نحطهم بكيسة. هاي التانية، هاي التالتة. عم نقطع الموز. هلا بلشوا يغلوا، بدنا نسقط الجيلو. نوطي النار شوي. بنسقط وبنبرم. هلا بضلنا نحركهم تيذوبوا. طفينا النار. بدنا نحركهم تيتروح القشوة، ما تضل القشوة. عم نسكبهم ونخلي مجال لنحط الموز. هلا عم نحط هيك، هاي ربع كيسة. بدكم فيكم تملوا موز عذوق.